بسم الله الرحمن الرحيم. معلش طبعا بعتذر المرة اللي فاتت الفيديو الانستنس كان تقيل جدا مش شغال معايا، فاضطريت أوقف الفيديو لحد المرحلة اللي فاتت. أنا كل اللي أنا عملته برضه في المرة دي اخترت الانتربرايز اللي هي اكس انتربرايز دي، وبعد كده دخلت على طول على كونفيجر. دي المفروض إن هي الخطوات الطبيعية يعني. طيب هنا بيقول لي والله البرايمري اندستري بتاعتك دي فاينانشال اند انشورنس. دي هو هنا بيديني ريكومنديشن ليها، بيقول لي الجوب ار recommended for this industry. يعني اللي انت شغال عليها دي الافضل ليها ان انت تشتغل على جوب، ما تشتغلش على جوب اند بوزيشن. طب انت لو موافق على الكلام ده كله بيبقى تقول له I use this option، وتقول له تمام وهكمل الشغل بتاعي. طب انا لا مش موافق على الموضوع ده وعايز اشوف more option، فيقول لا، اقول لا I want to explore option explore other option. طيب هنا بيدينا بعض الحاجات، بيقول لي manager usually replace personal but can be head count and hire a different job. المانجر يقدر ان هو يعمل ريبليس للبيرسونال ده ويشوف الهيد كاونت عدد الامبلويز اللي عنده، بحيث ان هو يغير حد تاني على نفس الجوب بوزيشن ده، فده اختيار. فهنا هو بيقول له I want to use job and personal supervisor for reporting، ولا انا عايز استخدم البوزيشن هيراركي. فبتختار اللي انت عايزه. تمام. فهنا تاني اختيار بيقول لي manager can place personal by hiring the same role. يعني ممكن المانجر يشيل شخص معين بس يعين واحد تاني على نفس الرول، موظف تاني في نفس الرول يعني في نفس الوظيفة. manager usually rehire the same post but can request organization of different post، يعني يجيب حد تاني على نفس الرول دي. فدي كلها اوبشنز موجوده فيها. انا طبعا كل اللي انا هعمله اقول له لا تمام انا موافق على اختيارك انت اللي في الاول، اللي هو ان انا هستخدم الجوب يعني الريكومنديشن بتاعتك او السجستشن بتاعتك في الحته دي، هستخدم الجوب بس مش هستخدم الجوب اند بوزيشن. هعمل نيكست، هيدينا أنا مجموعة اختيار. في هنا بيقول لي define enterprise level attribute، دي اللي هي الفليكس فيلد. فأنت عايز هنا تعمل بعض الفليكس فيلد تظهر على كل الجوب بعد كده اللي في الانتربرايز دي، فبتحددها من هنا. بتقول له والله ماشي اوكي انا عايز مثلا فليكس فيلد السيكونس بتاعه زي مثلا واحد، النيم بتاعه مثلا ترافل او تلافران، اي حاجه ايا كانت النوع، وبتحدد الداتا بتاعتك دي. يعني اكسترا فيلد، يعني اوريدي لاي جوب بتلاقي فيه مع الجلوبال فيلد في الداتا الاساسيه. فانت في البرايز اللي انت شغال عليها كان بيترافل مثلا اي حاجه يس او تخليها تكست نعم او ترافل تخليها يس كان ترافل، او مثلا نمبر اوف مثلا بزنس تراب بير يير، وتحدد له مثلا هنا النمبر بتاع كذا. فانت بتحدد ايه الاديشنال فيلد او الفيلدات الاضافيه اللي انت محتاجها مع كل وظيفه على الانتربرايز دي. فانت هنا بتحدد له وليكن مثلا ترافل وتكست، وتحدد مش تعمل اد تاني وتعمل فيلد اثنين وثلاثه وزي ما انت عايز تشتغل براحتك. نيكست. هنا بيقول لي بقى في التاني ده انت بتحدد الفليكس فيلد بس على مستوى السيت جروب. يعني فاكرين طبعا الريفرنس سيت اللي احنا عملناها قبل كده، مثلا عاملين ريفرنس سيت اسمها ايجيبت سيت، او ايا كان الداتا سيت اللي انت عاملها. مثلا الداتا سيت بتعبر مثلا عن ريتيل سيت، مانيفاكتشرنج سيت، ايا كانت السيت اللي انت عايزها. فانت هنا بتحدد بقى الفيلدات هتبقى على مستوى الداتا سيت دي. يعني لما اجي هنا اعمل اد زي ما انتوا هتشوفوا هنا بيقول لي الريفرنس داتا سيت جروب اللي انت تشتغل عليها،
ايه هي بالظبط؟ انفيوجن مثلا، دي security UK. وايه هو الاتريبيوت اللي انت محتاجه؟ يعني انت محتاج اتريبيوت اسمه ايه بالظبط؟ او هو حتى نفس الاتريبيوت ده يظهر معاها ولا ايه؟ بتحدد هنا ده انتربرايز، ده هيظهر على كل الجوب اتريبيوت. بالنسبه للست جروب دي اللي هي السكيورتي، انت محتاج توصل لها ايه؟ تختار اللي انت عايزه. بيقول لي ريفرنس الست جروب مين؟ اي حاجه سكيورتي مثلا، سك وخلاص. وتيجي هنا تعمل اد وتختار الاتريبيوت اللي انت عايزه. مثلا 2، السيكونس بتاع 2، اتريبيوت 2، اي حاجه. prep اللي هي مثلا الرحلات، نمبر اوف تراب مثلا، او خليها تراب، اي حاجه زي ما انت عايز. وهتقول لي اوكي. بعد كده هعمل نيكست ويديني هنا الريفيو. يقول لي والله انت على مستوى الانتربرايز نفسها هيكون في اتريبيوت عليه، اضافه هنا للديتيل هتظهر لك الاتريبيوت. وعملت كمان على ريفرنس ست، عملت عليها اتريبيوت تاني اللي هو الاس اي سي اللي هو اللي اسمه سكيورتي. ده كده الاختيارات اللي انت عملتها. عايز تعمل سيف اند كلوز، تقول لي هنا سيف اند كلوز. وبعد كده مفترض ان انت خلاص خلصت الجوب، استابلش انتربرايز ستراكشر، وعملت الكونفيجريشن بتاعتك. خلاص خلصت كل حاجه، يعني خلصت الاختيارين كونفيجر جوب اند بوزيشن والاي اس سي نفسها اللي هي انتربرايز ستراكشر نفسه، وانت ظبطت كل حاجه. بتيجي هنا وبتعمل لود. طبعا انا مش هقدر اعمل لود لان هي اوريدي ما ينفعش نعمل لود للانتربرايز واحده بس. فطبعا كل اللي احنا عاملينه ده يعني زي ما بنقول كده في الاول وفي الاخر يعتبر في الهواء، عديم من الفايده بالنسبه لنا. هي دي الوحيده اللي الناس تقدر تلاقي الداتا بتاعتها، اللي هي اللودد. هي انتربرايز واحده بس اللي ينفع نلاقيها داتا زي ما كنت شايف. فده باختصار ليه احنا عملنا ايه في الشابتر ده. حددنا بيزد عن الريكومنديشن او السجستشن اللي هو اداها لنا السيستم نفسه، ان احنا نشتغل ايه، جوب ولا جوب اناليسيس. بعد كده شفنا حاجه اسمها الفليكس فيلد، الفيلدات الاضافيه. ان انت عايز دلوقتي تشتغل على فيلدات اضافيه بالنسبه للانتربرايز بالكامل ولا على داتا سيت. هو ده القصه كلها في الشابتر الصغير جدا. ان شاء الله الفتره الجايه هنكمل كلامنا وهنتعرف بالتفصيل بقى على الاي اس سي اللي احنا عملناها. طبعا احنا مش هنعرف نستخدمها، يعني انتربرايز اللي احنا كريتناها دي مش هقدر اغير عليها موظفين، مش هقدر اعمل فيها اقسام لان الداتا بتاعتها مفروض. الوحيده اللي اقدر اشتغل عليها اللي هي الداتا بتاعتها. فهنتعلم ازاي نعمل التاسكات اللي احنا عملناها في الانتربرايز ستراكشر دي تاسك باي تاسك. يعني نخلص مثلا الريفرنس داتا سيت، بعد كده نكريت البيزنس يونت، نكريت الليجال انتيتي، نكريت البيزنس يونت، الداتا سيت، اللوكيشنز، الحاجات دي كلها تاسكات لوحدها. بكده الفيديو ده انتهى. السلام عليكم.